كل ما نسوي تحليل فيتامين ال D مالتنا يطلع عندنا نازل. زين، شو نسوي هسه؟ اخذنا فيتامين ال D، اخذنا من عنده، صعد، خلاص نزل. اخذنا ابر، صعد، خلصن، نزل فيتامين D. لك شلون وياك؟ هسه انا اقول لك، فيتامين D شوية دلوع، يدلع علينا. شنو يحب؟ يحب نقل وتعزيز. عن طريق شنو؟ اخذ له ثلاث شغلات ويا فيتامين ال D. ويا ما اخذ الحبايه اخذ فيتامين E، تمام؟ التعزيز القوي اللي راح يصير عندي شلون؟ راح يصير عن طريق الزنك وفيتامين ال C. يعني اذا تاخذ D بوحده نفس الحاله، يصعد ينزل، يصعد ينزل. لا، اذا اريد اثبته، C، زنك، فيتامين E، لانه فيتامين ال D يحب نقل وتعزيز جدا قوي، وبالتالي النقص هذا اصلا يفسر لك انه اكو مشكلة.